واحد السلام عليكم خوتي الحباب، نتمنى من الله تكونوا بصحة جيدة وعلى ما يرام. طولنا عليكم الغيبة حكم كان عندي واحد الظروف، كان التليفون تهرس لي، يلا دابا جبت تليفون جديد. المهم اخوتي نتمنى من الله تكونوا بصحة جيدة وعلى ما يرام. كيف العادة اللي ما مشتركش في القناة ديالي مرحبا بكم في القناة ديال عبد الصمد بن يطو، وعفطوا على ديك like مزيان وخلي شي تعليق زوين بحالكم. اليوم ان شاء الله يا ربي غنهضروا على قضية ديال ال contrat، واش تتعاون لك على يعني باش دي السينف ديالك ديال اللجوء الانساني هنا في الطاليان ولا لا، واش عندها دور مهم يعني باش تقبل لك الطالب ديال الاستئناف هنايا في الطاليان في اللجوء الانساني ولا لا. هادشي اللي غادي نطرقوا عليه مرحلة بمرحلة، نبداو على بركة الله. المهم اخوتي كما كتعرفوا يعني المواضيع ديالي في يوتيوب كاملا راه ماشي كنهضر يعني محل الخيال ولا كنجيب شي حاجة من راسي ولا هذا، انا كنقول لكم شي حاجة بحكم تجربتي الشخصية وكنعاود لكم اخوتي يعني باش تستافدوا من المعلومة وشي حاجة كنعطي لكم صحيحه. المهم اخوتي كيف ما كتعرفوا يعني عندي واحد الفيديو هضرت على كيفاش تدفع الطالب ديال الاستئناف هنا ديال اللجوء الانساني. المهم انا اخوتي كان يعني جاني الرفض من ال commissione من اللجنة بانه دابا مشكلة، كانوا داروا لها الرفض على الغير العادي، قالوا بانك كتكذب وانا شنو ندير لهم؟ وصافي ثاني يعني قالوا بانه انا كنكذب، يعني انا دفعت الطالب ديالي وكنقول لهم انا ما نكذبش، حتى انا خصني ندير الطالب ديالي دفعت اللجوء يعني عفوا الاستئناف ديالي. بقات واحد المدة يعني جاوبوني وانا الطالب ديالي دفعت معاه ال contrat، فهمتي، دفعت معاه ال contrat باش تقبل لي الطالب ديالي. غير واحد الحاجة خوتي باش تعرفوا يعني ال contrat عندها واحد الدور مهم بزاف. الطالب ديال الاستئناف ديال اللجوء الانساني باش كيعطيو ال permesso الاصفر، الاقامة المؤقتة ديال 6 شهور قابل للتجديد مرتين او 3 مرات. L'avantage اللي عند العقد العمل او ال contrat، contratto di lavoro، هو انه يعني اللجنة او يعني الدولة ديال ايطاليا كيشوفوك انت كشخص يعني باغي تنسجم مع الشعب الايطالي وتقدر تخلي يعني هما بالعربية نقولوا حنا بحال هاد الشخص هذا راه نستافدوا منه، يخلص الضرائب وغادي يعني يكون كيعطي الفلوس. المهم الشخص ماشي عالة، ماشي غير جالس كيدور ولا كيسرق ولا كيكمي ولا ماشي message على حساب كما يولي. المهم الانسان يكون جالس. المهم هذا الشخص هذا جا لهنايا غنستافدوا منه، غادي يخدم، غادي ينخرط في الجمعية ويدير بزاف الحوايج. العقد العمل يعني كيبين لهم بان انت يعني هنا منضبط وباغي تخدم ومعول على راسك، كيعطيك l'avantage كبير انه يعني تقبل الطالب ديال الاستئناف ديالك هنايا. ما كتدفع ال contrat، غنقول لك هادشي هذا في الاستئناف، ملي كتدفع العقد العمل مع الاستئناف ديالك normalement واحد 90% راه غادي يقبلوا لك الطالب ديال الاستئناف ديال اللجوء ديالك. المهم ملي كيقبلوا لك الطالب ديال اللجوء الانساني للاستئناف كتمشي لل questura، ال questura كيعطيك واحد ricevuta اللي هي بيضاء فيها المعلومات الشخصية ديالك التصويره، كتسنى واحد 15 يوم. يعني انا باقي ما ديتوش وقيلا على ما اظن السيمانة الجاية غادي نمشي ندير ال permesso الاصفر ديالي 6 اشهر. هاد ال permesso الاصفر اخوتي راه به تقدر دير العقد عمل، يعني تخدم هنا في الطاليان دير عقد عمل تخدم به. وال permesso الاصفر كيكون عنده واحد l'avantage كبير وعنده دور مهم، تلقى خدمة دغيا. دابا المشكل هنا في الطاليان noir ولا صعيب تخدم في ال noir، يوقع لك شي مشكل ما يعقل عليك حتى شي واحد. و permesso الاصفر كتمشي يعني تقلب على خدمة، بنادم ما يخدمك، كيكون لك بانك انت قانوني عندك الاقامة ديالك غادي تخدم وبها دير ال contrat وغادي تخدم. Permesso الاصفر عنده دور مهم ومهم بزاف. المهم اخوتي ملي كدي يعني الاستئناف ديالك صافي كدير داك permesso الاصفر تسالى لك. حاجة وحده ردوا البال مزيان، permesso الاصفر قبل ما يتسالك بشهر ولا شهرين حاول دير التجديد ديالو، ماشي تقرب في الاخر ديالو تبقى لك واحد السيمانة ولا 10 ايام راه كتجبر مشكلة وكتولي القضية مطولة شوية. اللهم بقى لك شهر شهرين جدد ال permesso ديالك الاصفر. ملي كتسالي الاقامة ديالك وكتسالي عامين تكون عندك contrat ضروري عامين باش كيكون عندك يعني ال commissione الاخراني ديال اللجوء الانساني. قلب على شي contrat زوينة، contrat عمل تطوعي في شي جمعية، درتي شي corso، تقرا في مدرسه ديال lingua اللغة مهمة بزاف، تسجلتي في la salle. المهم بروفات كاملين كتجمعهم باش كتدفعهم لل commissione الاخراني ديال عامين وكدير معاهم ال contrat. يعني كيشوفوك هاد المدة اللي كنتي جالس فيها انت اللي عطيناك، كيعطيوك مثلا هاد المهلة هادي اللي كنت جالس فيها انت في الطاليان. شنو درتي، واش قادر تخدم. حاجة وحده باش ما تنساليش الكرا، لا بينت بان انت كاري كريتي، يعني عرفوك انت راه يعني معول على راسك. الكرا مهم بزاف، وراه تكري بال contrat. هما كيعطيوك هاد المهلة هادي كيشوفوك على اساس يعني واش انت انسجمتي، واش خدمتي، واش قادر دير شي حاجه. ماشي مثلا عطيناك هاد العامين تبقى غير ناعس، الماكلة والنعاس، ما درتي حتى شي حاجه. خصك يشوفوك واش قادر تخدم، قادر تخلص يعني الضرائب ديالك، قادر هما يستافدوا منك. اهم حاجة هما واش يستافدوا منك على حسب الضرائب ولا لا. المهم اخوتي، نتمنى من الله ما تكونش طولت عليكم في هذا الفيديو هذا. نشوفكم فيديو واحد اخر ونصيحة واحدة اخرى، موضوع واحد اخر ان شاء الله يا ربي. الفيديو اللي جاي غادي نهضر على القضية ديال كيفاش تستافد من هنايا من الطبيب ديال السنان، كيفاش يعني تستافد منه تاخذ فابور، حيت انا الطبيب السنان في الطاليان غالي وغالي بزاف. يعني كيفاش الطريقة والطرق باش تدفع شي حوايج باش دير الطبيب هنا فابور والمواعيد فابور. هادشي اللي غادي نطرق ليه في فيديو واحد اخر. السلام عليكم، نشوفكم في فيديو واحد اخر.